السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي تكست ديال الوحدة الرابعة ديال ميز ابرونتيساج المستوى الرابع. غادي نقراو لي تكست وغادي تشوفوا الأجوبة ديال الأسئلة ديال هاد لي تكست. إذن على بركة الله نبدأ. L'agriculture. Pendant des milliers d'années, pour se nourrir, l'homme a vécu de cueillette, de pêche et de chasse. Ensuite, il a domestiqué des animaux, puis il a cultivé le sol. C'est la naissance de l'agriculture. Tous les pays pratiquent l'agriculture. Lorsqu'ils utilisent des techniques traditionnelles, l'agriculture se pratique surtout à la main. Cela nécessite une main-d'œuvre importante. On trouve ce type d'agriculture traditionnelle dans les pays pauvres. Ces produits sont destinés à l'alimentation locale. Aujourd'hui, l'agriculture tire parti des progrès technologiques. Machines, outils, produits chimiques. Il fournit en abondance des produits traités et commercialisés par de grandes entreprises. Celles-ci transforment les produits agricoles en produits alimentaires. On trouve ce type d'agriculture dans les pays riches. Alors هذا هو التكست. بالنسبة للأسئلة ممكن ترجعوا في أي وقت تشوفوا هذا التكست، راه فيه الأرقام ديال الأجوبة ديال كل سؤال، كندير ليه بين قوسين وكنحط حداه الرقم والسهم. إذن لي كيستيون هما هادو. كيستيون مثلا observe la photo covoiture. بالنسبة لهذا كيقول لك شنو كتشوف في الصورة، مثلا تقدر تقوليه لو شون بمعنى الحقل، ولا ان تراكتور كي كولتيف، كولتيفاتور كي كولتيف لا تير، لاغريكولتور الفلاح، ليبريتي. Selon toi, de quoi va parler le texte؟ هاد السؤال كتلقاوه دايما في النصوص. علاش غيهضر هاد التكست؟ شوف غير في العنوان لاغريكولتور بمعنى الزراعة. بالنسبة للسؤال 3 راه غتشوفوا عندكم الترتيب تما لي فراز، لوردر ديال لي فراز هو 3 1 2 حسب الفقرة الأولى. إذا مشينا للفقرة الأولى غنلقاو فيها هاد الجمل مرتبين بحال هكا. إذا الأولى هي الوسط، والثانية هي اللي لتحت، والثالثة هي هادي اللي الفوق. 4 قال لك دير علامة كرش لي فراز فغي سولون لو تكست، الجمل الصحيحة دير ليهم علامة حسب النص. عندك الأولى والثالثة. بالنسبة للسؤال الخامس راه كاين جواب في النص، إلا رجعتي الفيديو غتشوفو. بالنسبة للسؤال السادس ce texte est composé de combien de paragraphes؟ شحال من فقرة؟ بالنسبة للفقرات كتعرفهم بديك لا لينيا، كتشوف ديك لا لينيا يعني داك الفراغ الصغير اللي كيكون قبل ما يبدا النص، كتلقاه في أي نص، مفهوم؟ هذا مثلا فيه 3 ديال الفقرات 3 باراغراف. 7 بالنسبة للسؤال 7 راه كاين في النص، إلا رجعتي شوية الفيديو غتشوف 7 فين درتها ودرت ليها معقوفتين تما. بالنسبة للسؤال 8 قال لك كي لانفورماسيون. إذا بالنسبة للسؤال 7 قال لك souligne سطر على لو باساج كي انفورم سور لو تريتمون et la vente des produits agricoles modernes. غتسطر على الباساج، واحد القطعة ولا جمل اللي كي يهضروا على يعني معالجة المواد الفلاحية وتحويلها ويعني إلى منتوجات لبيعها في السوق. السؤال 8 قال لك quelle information as-tu retenu؟ écris une phrase. شنو هي المعلومة اللي شديتي في هاد يعني النص كامل؟ ممكن تقول ليه راه مكتوبة تما في الأسئلة il y a 2 types d'agriculture traditionnelle et moderne. كاينين جوج أنواع ديال الزراعة، كاينة التقليدية والعصرية بحال هكا. مثلا السؤال قال لك comment est née l'agriculture d'après le texte؟ كيفاش تولدات الزراعة، كيفاش حتى بدات من الأول، كيف إذا بلا كولتور دو لا تير بزراعة الأرض. السؤال 10 quelle est la différence entre l'agriculture traditionnelle et l'agriculture moderne؟ الفرق بين الزراعة التقليدية والزراعة العصرية. بالنسبة للتراديسيونيل اون ترافاي على ما كنخدمو باليدين،
يعني كيخصنا بزاف ديال الخدامه اللي هي مان دوفر مكتوبه في التكست. الا رجعتي التكست غتلقى مان دوفر. بالنسبه لاغريكولتور مودرن كاين ترافاي افيك دي ماشين، كنخدموا لي ماشين راه مكتوبه في السؤال الا شفتي مزيان. اذا هذا هو التكست الاول. ندوزو للتكست الثاني. اذا بالنسبه هذا فيه كما كتشوف 4 ديال لي تكست، و لو تيتر العنوان هو لي زاغروم. نقراو التكست الاول. لو citron. Il existe des citrons jaunes et des citrons verts. Ils sont les fruits des citronniers. Le citron pousse dans beaucoup de pays chauds. On le boit en jus et on le mange avec du poisson ou de la viande. Le citron se déguste aussi en glace, sous forme de confiture et dans les desserts. L'orange. L'orange est le fruit de l'oranger. Sa peau est épaisse et sa chair se découpe en quartiers. L'orange est juteuse, sucrée et contient de la vitamine C. Elle est utilisée dans les salades de fruits, sous forme de confiture et en jus. La clémentine. La clémentine a une forme arrondie et une belle couleur orangée. Son écorce est parmi les plus fines et elle possède une chair fondante sans pépins qui libère une saveur parfumée. Le pamplemousse. Le pamplemousse est riche en vitamine C. Il est utilisé pressé pour son jus, mais on peut aussi le manger nature ou en le sucrant. On l'emploie pour parfumer des sauces et des plats. هادو هما لي تكست ما قريناهم. وغنشوفوا الاسئله نفس الطريقه. كتلاحظوا بهاد الارقام تما عندكم تما 7 مثلا. يعني بالنسبه لهاد الاسئله اللي ما عندناش المكان فين نجاوب عليهم لهيه، راه كندير لكم يعني في الاسئله كندير لكم بين قوسين ونحط الرقم حداه. نشوفوا الاسئله. إذا بالنسبة للسؤال الأول دائما كيقول لكم observe les photos à ton avis de quoi va parler ce texte. علاش غيهضر هاد لو تكست؟ واش دو ليغوم الخضر، دي فروي دو فروي يعني الفواكه، ولا دانيمو الحيوانات؟ إذا بان لينا بلي أنه غيهضر على دو فروي الفواكه، حيت شفنا بزاف ديال الأنواع ديال لوغونج. بالنسبة للسؤال الثاني كاين لو مو كي ديزيني سي 4 فروي. هاد 4 ديال الفواكه كتجمعهم واحد الكلمه هي هذيك اللي الفوق داك العنوان اغروم اللي هما الاشجار الحمضيات. بالنسبه للسؤال الثالث كيلي لو فروي كي ني با سكري. شكون هو لو فروي الفاكهه هادو اللي ماشي سكري، ماشي سكري يعني ماشي لذيذه بحال الحمضيه اللي هي لو سيترون الحامض. بالنسبه للسؤال الرابع روليف لي نون دو دو زاربر فرويتيي. استخرج جوج اسماء ديال الاشجار المثمره. عندنا تما اورانجي مكتوبه في النص ديال لورانج اورانجي، والسيترونيي اللي مكتوبه في النص ديال لو سيترون. هادو اشجار. اذا 5 parmi les 4 fruits présentés lequel n'a pas de pépins. شكون اللي ما عندوش اوراق؟ لا اللي ما عندوش هادوك يعني داك العظم لداخل، ما كنلقاوش فيه العظم لداخل لي بيبان. اذا هي لا كليمونتين. السؤال السادس لوكيل دي 4 فروي ا دو كولور. شكون في هاد 4 ديال لي فروي عنده جوج ديال الالوان؟ عندنا لو سيترون. الا جينا في الاول ديال التكست ديال لو سيترون كنقراو il existe des citrons jaunes et des citrons verts. عندنا الصفر والخضر، الحامض صفر والحامض خضر. إذن السؤال السابع comment le citron peut-il être consommé. كيفاش ممكن نستهلكو لو سيترون الحامض؟ راه مكتوب 7 في التكست. إلا رجعتو الفيديو غتلقاو لو سيترون se déguste aussi en glace sous forme de confiture dans les desserts. يعني كنستعملوه إما في الكلاص ولا كونفيتور ولا ديسير. السؤال 8 lequel de ces 4 fruits préfères-tu. شكون هو اللي كتفضله في هذا يعني الفواكه؟ شكون فيهم اللي كيعجبك مزيان؟ غتختار شكون وتاخذ الجواب بوركوا لماذا، غتاخذو من التكست. اي حاجه خديتيها هذه غتكون صحيحه.
إذا ندوزو للنص الثالث، النص الثالث. Avance bourrico, s'exclame Maria. Maria est mexicaine. Une fois par semaine, ils se rendent au marché de la ville vendre son sac de maïs et son sac de blé. La voilà arrivée. Quelle animation! On s'interpelle, on rit, on marchande. On peut tout acheter, des fruits et des légumes frais, des paniers tressés à la main, etc. Les marchés existent dans presque tous les pays du monde et on y vend de tout. Mais il y a aussi des marchés où l'on ne trouve qu'une sorte de produit, comme les marchés de fleurs, au fromage, ou encore le marché des antiquités. Certains marchés en Italie, en Afrique ou au Mexique se tiennent au grand air. D'autres, au contraire, sont des marchés couverts. Alors, بالنسبة لأي تكست عندكم في الليفر كتلقاو بعض الكلمات فوق منهم واحد الرقم صغير، يعني كنبداو من 1 2 3 4 حسب عدد الكلمات اللي غادي يشرحوها. وفي الجنب او كما كتشوفوا تحت من ديك الصوره كاينين شي كلمات كل وحده عندها رقم، كتلقاو كل وحده والشرح ديالها. اذا ما تنساوش هذه المعلومه. لا جزاكم بخير. اذا غادي تشوفوا بالنسبه للاسئله. عندنا السؤال الاول قال لك اوبسيرف لا فوتو، شوف لا فوتو. كوا توفي ديال بونسي، فاش كتفكر ملي كتشوف هاد لا فوتو هكذا؟ غالبا كنفكروا في السوق، لو مارشي، السوق. اذا نمشيو للسؤال الثاني. كوش لا ريبونس كوريكت. ماريا النص كيهضر لينا على واحد السيده سميتها ماريا. شكون هي ماريا؟ واش ماليين، ماروكان، مكسيكان ولا مدغيلان؟ الا مشينا للسطر الثاني في النص كنلقاو ماريا اي مكسيكان، هي مكسيكيه. نمشيو للسؤال الثالث. كوفون ماريا او مارشي، شنو كتبيع ماريا في السوق؟ الا مشينا للسطر الثاني في الفقره الاولى كنلقاو vendre son sac de maïs et son sac de blé. هادشي اللي كتبيع. شنو كتبيع؟ الساك ديالها ديال الذره والساك ديال القمح دو بلي. ونمشيو للسؤال الرابع. عندنا صليبي خط كما كتشوفوا، هذا هو الجواب ديالو. ماريا سورون مارشي. شنو هي ماريا سورون مارشي؟ هي ماريا فا او مارشي، ماريا تذهب الى السوق. شنو هي مارشوند؟ هي اون ايسي دافوار ان بري موان شير، يعني كنحاولوا نقصوا الثمن باش نشريو. شنو هي سيغتان مارشي سو تيان او غران اير؟ هاد الاسواق كيكونوا في الهواء الطلق، بمعنى كيكونوا في يعني بحال الاسواق الاسبوعيه ديال المدن، ماشي الاسواق اللي مغطيه بحال الاسواق الممتازه. السؤال الخامس قال لك دون ان تيتر او تكست. اذا كما كتشوف النص ما عندوش عنوان، انت تعطيه عنوان. هذا كيهضر لك على لو مارشي. الا بغيتي تقول غير لو مارشي، الا بغيتي تقول لو مارشي مكسيكان ولا ماريا او مارشي مثلا، اللي بغيتي. إذا السؤال السادس. غوليف دو ديسكريبسيون دو تكست. بالنسبه لهذا التكست شنو هو النوع ديالو؟ سي ان تكست ديسكريبتيف. هذا السؤال ديما كيتطرح. اذا هذا النص وصفي، كيوصف لنا شنو داك لو مارشي، داك السوق. نستخرجوا جوج ديال الاوصاف لقيناهم تما على داك السوق. عندنا ديك الجمله اللي كتبدا ب اون بو تو اشوتي، ممكن نشري كلشي، كاين كلشي تما، لي فروي لي ليغوم راه كاينه في الفقره، ديك الفقره الثانيه بعد المقدمه. اذا والمعلومه الثانيه إليا اوسي دي مارشي، كاينين ايضا دي مارشي اسواق، حتى هذه كاينه في التكست. إليا اوسي دي مارشي où l'on trouve كنلقاو كون سورت دو برودوي، كنلقاو فيها غير نوع واحد ديال المنتوجات، بحال لو فرomage. الا شفتي عقلتي فين كاين في التكست، هي النص الاخير ديال الفقره الثالثه. او فلور او فرomage ديال مثلا السوق ديال الورود، ديالها كتلقى فيه ورود، ما كتلقاهش مخلط مع حاجه اخرى، ما كيتباعوش حدا حوايج اخرين. السؤال 7. quels sont les deux types de marché décrits dans le texte؟ شنو هما النوعين ديال لي مارشي الاسواق اللي كيوصفهم لينا هاد التكست؟ هضر لينا هو على دي مارشي او غروندير اللي كيكونوا في الهواء الطلق، ودي مارشي كوفير اللي مغطين اللي هما دي مارشي الاسواق الممتازه. بالنسبه للسؤال 8. لي جون فونتيل لو مارشي سولمون بور فوندر و اشوتي؟ واش الناس كيمشيو للسوق
غير باش يبيعو ولا باش يشريو. اذا غنجاوبو فوندر اي اشوتي، نحيد ديك اون ندير بلاصتها اي. هما كيمشيو باش يبيعو ويشريو. اذا جوج، كاين اللي كيبيع يمشي يبيع، كاين اللي كيمشي يشري. شوز ان باساج ديسكريبتيف يلي لو اوتوفوار. تمشي تختار واحد الفقره تما وتقراها بصوت مرتفع. دائما حاولوا تقراو النص 3 ديال المرات كل نهار في الدار، لان كتكون عندكم 4 ديال الحصص مثلا من الاثنين حتى الخميس، بحال هكا مفرقين 2 3 ل 4 الخميس. اذا انت ما تجي الحصه الاخيره حتى تكون صافي النص تقريبا عرفتي تقراه مزيان. غندوزو للنص الرابع او الاخير. اذا غادي نشوفو النص الاخير هو لاندستري، العنوان الكبير ديالو لاندستري. اذا غتبعو معايا تاخدو لي ليفر ديالكم ونقرا. إذن une usine est un ensemble de grands bâtiments où des ouvriers et des machines fabriquent des objets, des produits vestimentaires, alimentaires, des pièces de voitures, d'avions, de bateaux en grande quantité. L'avion est une machine volante avec des ailes et un moteur. Il transporte des gens ou des marchandises partout dans le monde. Une automobile ou une voiture est un véhicule à roues capable de se déplacer de manière autonome grâce à un moteur qui fonctionne avec de l'essence ou du diesel. Un bateau est un moyen de transport qui flotte et se déplace sur l'eau. Il peut être utilisé pour pêcher, transporter des marchandises ou faire des voyages touristiques. Alors هذا هو التكست. غادي نشوفوا الأسئلة ديالو. إذا بالنسبة للسؤال الأول قال لك observe les photos، شوف الصور. que va faire l'auteur dans ces textes؟ شنو غيدير l'auteur في هذا التكست؟ واش غادي قال لك حط علامه في المكان المناسب، راكونت اون هيستوار، يعاود لينا شي حكايه، ولا ديكريغ دي برودوي اندستريال، ولا غادي يوصف لنا شي منتوجات صناعيه. اذا باين باللي غيوصف لنا منتوجات صناعيه، حيت كنشوفوا تما لوزين، نشوفوا السيارات، الطائره، نشوفوا الباطو. اذا الثانيه هي الصحيحه كما كتشوف تما فيها علامه. بالنسبه للسؤال الثاني كو فابريكتون دون اون يوزين، شنو كنصنعوا في اون يوزين؟ راه كاين الرقم 2 تما حدا الجواب في التكست. الا رجعت الفيديو غتلقى فابريك دي زوبجي دي برودوي فيستيمونتير اليمونتير دي بيس دو فواتور دافيون دو باتو، الحوايج اللي كيصنعوهم في لوزين، يعني ملابس، مواد غذائيه، دي بيس ديال لو فواتور، اجزاء ديال السيارات ولا الطائرات ولا البواخر. ده بالنسبه للسؤال الثالث كومون سو ديبلاس اون اوتوموبيل، كيفاش كتحرك اون اوتوموبيل؟ كما عقلتوا في واحد الفيديو، الا بغيتوا ترجعوا ليه كيفاش غتجاوب على اي تكست تعطاك، راه فيه تقنيه سميتو تقنيه فريده للاجابه على اي نص باللغه الفرنسيه. كتلقى اذا عندك هنا كومون سو ديبلاس، هذا ديبلاس غتمشي تقلب عليها في النص ديال اوتوموبيل، كتلقاها راه حداها تما الجواب رقم 3 سو ديبلاسي دو مانيير اوتونوم غاس ا ان موتور. بالنسبه للسؤال الرابع اكوا سير ان باتو، نفس الشيء غنمشيو الباطو. فاش كنستعملوا الباطو؟ راه كاين تما 4 غتشوفوا في التكست ديال الباطو. اذا دائما السؤال سمعت فيه باطو غنمشي للتكست ديال باطو، سمعت افيون نمشي لافيون، فهمتوا؟ اذا نقول ديما كتكون هناك واحد الكلمه كتديك نيشان فين غادي يكون الجواب. il peut être utilisé pour pêcher، كيتستعمل للصيد، ولا transporter des marchandises ou faire des voyages touristiques، ولا نحملوا فيه يعني نهزوا فيه البضائع، ولا نديروا فيه اسفار سياحيه، فواياج توريستيك. نمشيو للسؤال 5 qu'est-ce qui permet à un avion de voler؟ شنو اللي كيخلي الطائره، شنو اللي كيساعدها باش طير؟ راه مكتوب تما دي زاي اي ان موتور، كاين في التكست. غترجعوا عاوتاني الفيديو تشوف كلشي مكتوب تما. اذا بالارقام السؤال السادس
بالنسبه للسؤال السادس قال لك كيسكو تو بريفير، شنو كتفضل انت؟ هذا السؤال الاخير اللي ما كيكون ليك انت شنو كتفضل؟ واش كتفضل لو باطو ولا لا فواتور ولا لافيون؟ وتقول لي علاش. ممكن تاخذ شي وحده فيهم تقول لي مثلا حيت هي كونفورتابل باسكو لي كونفورتابل، ولا باسكو جو في فواياجي بار لا مير، غنشوف لا مير يعني البحر، ولا جيم بيان فولي كنحب مثلا الطيران. فهم اذا هذه دائما كتكون الراي ديالك. اذا كنتمنى انكم تستفدوا. اذا بالنسبه لهذه الافاده راه غتفيدكم بزاف، وملي ديروا هذا في القسم ضروري انه غيزيد يقوي عندكم المعنى ديال الوحده كامله. مفهوم؟ إذا شكرا لكم على المتابعة، نتمنى لكم التوفيق في الدراسة ديالكم في حياتكم، وشكرا لكم وإلى اللقاء.